مركز للخدمات والاستشارات العلميه والتدريب يرحب بالاخوه المشتركين ويانا بالندوه هاي اللي عنوانها ندوه تفاعليه اللي عنوانها اداه المعرفه في ضوء التحديات الراهنه التي تواجهها كافه المجالات. طبعا الان الوقت الحاضر كلنا نعرف انه كافه المجالات تمر بازمه نتيجه تعرض كافه البلدان العالم والبلدان العربيه بشكل خاص لجائحه كورونا وايضا نزول اسعار النفط. في هذا اللقاء نحاول ان نلقي الضوء على ميزات التي يمتلكها الفرد والمؤسسات والتي يستطيع بادارتها الجيده من تحقيق التقدم والنجاح. طبعا ضيفنا هذا اليوم الاستاذ المشارك الدكتور غسان عيسى العمري من جامعه عمان العربيه، اللي هو السادي وتشرف باني منه قبل انه نستضيفه لهذا اليوم بهذه الندوه. دكتور حعرف عن نفسك تسمح لي. دكتور غسان عيسى العمري من مواليد 1962 عمان الاردن. انهى دراسته للدكتوراه في اداره الاعمال من جامعه عمان العربيه عام 2004، وكانت للدكتوراه الاستخدام المشترك لتكنولوجيا المعلومات واداره المعرفه تحقيق القيمه العاليه لاعمال البنوك التجاريه الاردنيه. لديه خبره اكثر من 23 سنه في التدريس الاكاديمي، حيث عمل في عده جامعات اردنيه منها جامعه عمان العربيه اللي الان هو عضو هيئه التدريس فيها، وجامعه الاسراء اللي كان عميد شؤون الطلبه ومساعد الكليه لكليه العلوم الاداريه والماليه، كان ايضا عضو هيئه التدريس في جامعه الزرقاء الاهليه وجامعه جرش، وايضا درس في عده جامعات اماراتيه منها جامعه ابو ظبي كاستاذ مشارك زائر، واكاديميه الشرطه لوزاره الداخليه الاماراتيه. اشرف على 39 طالب ماجستير ودكتوراه في جامعه عمان العربيه واكاديميه الشرطه في ابو ظبي وجامعه الجنان اللبنانيه. لديه 3 كتب مؤلفه والعديد من المنشورات والمقالات والبحوث الأكاديمية في المجلات الدولية المحكمة. شارك في العديد من المؤتمرات المحلية والدولية، وحاز على 3 جوائز كأفضل بحث علمي، منها في مؤتمر الجامعة الأردنية في اسطنبول عام 2018، وفي مؤتمر جامعة عمان الدولية جامعة عمان العربية عام 2018، وفي مؤتمر جامعة عمان العربية عام 2017. أشرف على العديد من ورشات العمل والدورات التدريبيه في الاردن وسلطنه عمان، وقام بتقديم استشارات تخصصيه لوزاره التعليم العالي الاردني في مجال تنفيذ الاستراتيجيه الوطنيه للتعليم العالي من عام 2007 ل 2012، وايضا قدم استشارات للمؤسسه العامه لتحليه المياه المالحه في المملكه العربيه السعوديه في اداره المعرفه، الاطار العام المتكامل لاداره المعرفه، وايضا وخريطه المعرفه لعام 2013. محكم اكاديمي في عده مجلات علميه وجامعيه محكمه اردنيه واماراتيه، ويهتم في البحوث، يهتم في المجالات يهتم بها في اداره المعرفه والذكاء المتعدد للعقل الاداري والقياده والاداره الاستراتيجيه. اهلا بك دكتور مره اخرى، يا مرحبا. اترك لك المجال، انه طبعا احنا مشتركين ويانا ان شاء الله من كافه التخصصات. في البدايه نحب نعرف ايش نقصد بالمعرفه وما هي ادارتها، كيف نديرها. ودكتور لك المجال، يعني اتشرف انه استضيفك اليوم. تفضل دكتور. بارك الله فيك. بسم الله الرحمن الرحيم، وافضل الصلاه واتم التسليم على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه وسلم اجمعين. يا هذه الامسيه من يوم الجمعه، ربنا سبحانه وتعالى يزيل الغمه عن هذه الامه، وقد بدأ انفراج عندنا في الأردن وعقبال في العراق إن شاء الله من أزمة كورونا. بدأت الأمور تتحسن، وإن شاء الله أنه تعود الأمور لمجاريها في إطار من الانفتاح والحرية والحياة الاقتصادية التي يعتمد الناس على مصادر شتى لكي يستطيعوا أن يؤمنوا متطلبات العيش. وهذه الأزمة أخي مصطفى وزميلي، وأنا أعتبرك من أفضل من درست من طلابي، أنت وجميع العراق نعتبرهم من العراق إلى الأردن. أعتبر نفسي أيضا، حتى البعض يقول لي أنت عراقي، أقول له تشرف أن يكون أساتذتي هم عراقيون. دكتور الله يبارك فيك، الله يسعدك. فيعني آن الأوان لكي نرد الجميل للإخوة العراقيين ولأساتذتنا الكرام الذين هم
كانوا أشرفوا علينا في مرحلة الدكتوراه، ومنهم أستاذ الدكتور عبد الستار العلي الذي أشرف علي في أطروحة الدكتوراه، وكانت عام 2004 بعنوان ذكرت أخ مصطفى، كان في الاستخدام المشترك لتكنولوجيا المعلومات وإدارة المعرفة لتحقيق قيمة عالية لأعمال البنوك التجارية الأردنية. وكانت هي الأطروحة رقم 1 في الأردن التي مزجت بين تكنولوجيا المعلومات وإدارة المعرفة. وقد سبقني الأخ صلاح الكبيسي في العراق عندما تكلم عن إدارة المعرفة في 2002، وكانت أطروحته أيضا من الأطاريح المميزة على مستوى الوطن العربي. واستفدنا من إخوتنا سواء كانوا أشخاصا أو كتبا أو أبحاثا أو مزاملة في الجامعات وما زالوا. نحن في تجربة ثرية نتبادل فيها المعرفة ونتشارك في أمور التي نأمل من الله سبحانه وتعالى أن تدوم وأن تؤتي ثمارها وقطافها، وأن تكون لأمة ما كانت فيه من قمة من خلالها أن تؤطر أطر المعرفة للعالم الغربي الذي نهل من أمهات كتبنا التي كنا قد ألفناها وكنا وقتها سادة. نسأل الله سبحانه وتعالى أن يعيد لنا المجد، وأن نكون مؤثرين وفاعلين. أيضا المستمعين والمشاهدين، من المصطلحات الحديثة والاتجاهات الحديثة في عالم الأعمال بدأ الاهتمام فيه منذ أواخر التسعينيات، من قبل 20 سنة تقريبا، وأصبح التوجه في إدارة الأعمال نحو إدارة المعرفة ومش معرفة. وهذا التوجه جاء بعد الثمرة التي قطفها الناس من العصور التي سبقت. فنجد على سبيل العصر الصخري كان قوامه الصخر الشرارة، وبالتالي أصبح صخري. والزراعي الزراعة والأرض مصدر الإنتاج، ثم الصناعي ورأس المال والتكنولوجيا، ثم جاء بعد ذلك عصر تكنولوجيا المعلومات وثورة المعلومات، وأصبحت فيه المعلومات هي القوة والثروة. والآن تجلل كل ذلك بما يعرف في إدارة المعرفة ومجتمع المعرفة كنتاجات بنيت على ما سبق من عصور، وأصبح لها مستقبلا واعدا. نحاول أطر من خلال أطر للتميز في مختلف قطاعاتنا وفي مختلف المجالات التي يعيشها الناس، سواء كانت المجالات الاقتصادية، الاجتماعية، التكنولوجية، البيئية، وحتى القانونية، كلها بحاجة إلى المعرفة. أعود إلى حجر الأساس الذي ميز هذا العصر، هو المعرفة. والمعرفة مختلف في تعريفها بين الباحث، هذا شأن جميع المصطلحات العلمية، ولن أخوض كثيرا في هذا الموضوع، وإنما تطلق المعرفة بالعموم على أنها إدراك للجزئي أو للبسيط، أما العلم فيدرك على أنه إدراك للكلي أو المركب. وأما المعرفة من ناحية الأفراد فهي مزيج من الخبرات والمهارات والقدرات والمعلومات السياقية المحكمة لدى الأفراد العاملين في المنظمات، وتشمل أنواع مختلفة منها المعرفة الضمنية، المعرفة الصريحة، البعض يسميها الواضحة، معرفة كيف وغيرها. أصبحت اليوم المعرفة هي القوة، وأصبحت المصدر الأساسي للميزة التنافسية في عصره وفي مجتمع المعرفة وفي اقتصاد المعرفة. أنها هي السلعة التي يمكن أن نبني عليها الثروة إن استطعنا أن نطبقها، وهي تتميز ما يميزها من ناحية اقتصادية أنها تتميز بأنها المورد الوحيد الوافر الذي يبنى بالتراكم ولا يتناقص بالاستخدام، ولا يخضع إلى قانون تناقص الغلة، وإنما يخضع إلى قانون تزايد الوفرة. لا بل بالعكس، إن استخدامها كلما استخدمناها تنقص الشخص الذي يعطي هذه المعرفة، لا تفقر المانحين وبالمقابل تغني المتلقين. هذه من مزاياها.
ومن مزاياها أيضا أنها داعمة لموارد رأس المال وقوة العمل ورأس المال البشري ورأس المال الفكري الذي يشكل أحد قياساتها المختلفة. لا تعاني من الندرة، وهي بالعكس أداة لإيجاد القيمة المضافة للأشخاص في منتجاتهم، سواء كنا نتكلم عن العلم والبحوث العلمية المختلفة أو في المؤسسات المختلفة، لأنها تطور أفكار جديدة بتكلفة قليلة أو بدون تكلفة إضافية على وجه التحديد. هذا المدخل المعرفي لتعريفنا للمعرفة اختلف فيه الباحثون كما قلت، واختلفوا لاحقا في مفهوم إدارة المعرفة وفي أهميتها. فقال أحدهم لو وضع 30 باحثا في غرفة واحدة وطلب منهم أن يعرفوا إدارة المعرفة لخرجوا بأكثر من 34 أو 35 تعريفا. دليل على أنه يمكن أن كل واحد منهم أن ينظر من منظور معين إلى إدارة المعرفة ويعرفها، وتكون المعرفة بمجموع المناظير وليس بمنظور شخص واحد. المعرفة في هذا السياق وفي التدرج الهرمي، إن أردنا أن نتدرج هرميا للتدرج الهرمي للمعرفة، نبدأ بالبيانات التي هي عبارة عن حقائق، أرقام، صور وما إلى غير ذلك، ثم نتدرج إلى المعلومة التي تربط فيما بين روابط سببية فيما بين هذه البيانات لتعطي معنى جديد. أما المعرفة فتظهر مثل الروابط الجديدة للمعاني الجديدة التي نريد من خلال المعلومات التي نعالجها، ويرتقي أعلى منها في الهرم الذكاء، كيف يمكن أن نستخدم هذه المعرفة بذكاء سواء مؤسسي أو ذكاء فردي، وأعلى الهرم يأتي الحكمة التي تميز حتى المنظمات الذكية، كيف يمكن أن تصبح منظمات حكيمة وتستطيع منها أن تتميز في إطار الذي تنافس فيه. هذه المعرفة وإدارة المعرفة التي تستند على قاعدة المعرفة والتي تهدف إلى تعريف المعرفة الحرجة كما يقولون، تتم من خلال عملية منتظمة. هذه العملية المنتظمة عندما نريد أن نعرف فتبدأ بتشخيص المعرفة، وهذا هو الإطار الذي أنا اختبرته في أطروحة الدكتوراه. ثم بعد ذلك نأتي إلى اكتساب المعرفة، فتوليد المعرفة، فتوزيع المعرفة، وتخزين المعرفة، تطوير المعرفة، توزيعها، وأخيرا تطبيقها. ذلك لأن تطبيق المعرفة هو الذي يعطي القوة والثروة. يعني الآن الأفكار تتطاير في العالم، وهي التي تشكل سباقات نلمسها، وخاصة في هذه الأزمة في كورونا نجد أن الشركات والدول تتبارى وتتسابق لكي تحصل على لقاح لهذا المرض، لهذا الوباء الذي عم العالم والذي أحدث فيه خسائر جسيمة في موضوع الاقتصاد والصحة وجميع المجالات المختلفة، سواء كانت مجالات اقتصادية، قانونية. أحدث ثورة حقيقية الآن تصاعدت هذه الثورة الأطر المؤسسية التي بنيت لمجابهة المستقبل بإمكانيات التغيير والتكيف مع هذا التغيير المستقبلي. لذلك نجد بأنه الشخص الذي يعرف ويعرف متى يتكلم ومتى يتحدث ومتى يوفر معرفته للتطبيق، وكذلك المؤسسة التي تبدي منها قصص النجاح لكي تكون مؤسسة متعلمة فاهمة عارفة تخوض غمار المنافسة في العالم الذي تعيش والذي تنافس والذي تناقش، تستطيع أن تؤطر لها أطرا من الخرائط التي تستطيع من خلالها أن تنافس. فعلى سبيل المثال نجد أنه المعرفة يقسمها البعض معرفة في إطار المنافسة بين الشركات يعني والمصانع المختلفة والجامعات والمعامل وغيرها والدول، إلى معرفة جوهرية، ثم معرفة متقدمة، ثم معرفة ابتكارية.
لابد لأي مؤسسة تريد أن تشخص نفسها أن تبدأ بخريطة المعرفة، فتعرض نفسها هل معرفتها معرفة جوهرية، يعني هي التي تمكنها من أقل حد ممكن من المعرفة لكي تكون تعمل وفقا لقواعد المنافسة بينها وبين المؤسسات الأخرى المناظرة. ثم عليها أن تعرف المعرفة المتقدمة التي تجعلها في سباق مع المنافسين لتكون قائد في ميدانها. ثم يليها من معرفة ابتكارية تستطيع من خلالها أن تصبح منظمات مبتكرة أو مؤسسات مبتكرة. هذه المؤسسات تكون في الطليعة وتكون معرفتها ابتكارية، وخاصة إذا ما كان المنافسون ينافسون على أساس من معرفة جوهرية. وبالمقابل إذا هذه المرحلة اللي هي مرحلة المعرفة الابتكارية التي تستطيع من خلالها بينها وبين القطاع الذي فيه، يملك المعرفة الابتكارية يستطيع أن يغير قواعد اللعبة التنافسية ويستطيع أن يحدث التغيير. وهذا الذي نجده اليوم في عالم السباق حول المعرفة في شتى المجالات والقطاعات المختلفة. من يسبق أولا ويبقى في الفوز أولا، اللي بسموه في مصطلح اللغة الاستراتيجية السكور كيبينج، هو الذي يبقى في الطليعة دوما، هو الذي يحقق مكانة متميزة، ولا يكون ذلك إلا إذا استطاع أن يشخص معرفته ثم يستطيع بعد ذلك أن ينظر هل يريد اكتساب هذه المعرفة من مصادرها الداخلية أم من مصادرها الخارجية. وهناك نظم لهذا الاكتساب وتكنولوجيا تساعد في هذا الاكتساب، وآليات أيضا تساعد في هذا الاكتساب في إطار إدارة المعرفة. ثم بعد ذلك تأتي عملية المعرفة المتعلقة بتوليد المعرفة. كيف يمكن أن نولد هذه المعرفة في أطر من التشاركية فيما بين الأفراد، فيما بينهم، فيما بين فرق العمل في المنظمة، وفيما بين الفرق اللي هي الكروس فانكشنال تيمز التي يمكن تشكيلها بين قطاعات مختلفة لتخص سياقات يمكن من خلالها أن تكون مشاركتها للمعرفة أساس للتميز. وهناك نماذج مختلفة يمكن أن تؤخذ في هذا السياق، زي نموذج نوناكا على سبيل المثال، الذي يشكل أساساً من المعرفة التشاركية التجسيدية التركيبية الداخلية، التي تحاول المنظمة من خلال افتعالها تخزينها لمعرفتها واكتسابها من مثل هذه المعرفة ما يميزها، أن تبقي لها ذاتية مستقلة عن غيرها وأن تتمايز عن غيرها إن استطاعت أن تصل إلى هذا التوليد المعرفي، سواء كانت على شكل فرادى أو جماعات أو منظمة يعني ككل. ثم نأتي إلى العملية المتعلقة بتخزين المعرفة. تخزين المعرفة يقصد به الذاكرة التنظيمية الأورجانيزيشنال ميموري للمنظمة التي تريد أن تخزن معرفتها على أساس علمي. فهذا الأساس يمكن أن يكون مخزون على شكل وثائق، قواعد بيانات إلكترونية، قواعد معرفة على شكل expert system، نظم خبيرة، ذكاء اصطناعي تزودها من خلالها مستودعات المعرفة بما مخزون الذاكرة التنظيمية التي تستطيع أن تستخدمه وقت الحاجة ومتى أرادت هي كذلك. ولذلك تنعت المنظمات هنا الذكية بتلك المنظمات التي تستطيع أن تستخدم ذكية عندما تحتاج إليها، وتنعت المنظمات الأخرى أنها منظمات غبية يسمونها stupid organization. إذا كان لديها ذاكرة لكنها لا تستطيع أن تستخدمها، لا تستطيع أن تعود إليها، لا تستطيع أن تسترجعها. وفي هذا اليوم أصبح هناك بحوث تبحث في مثل هذا، ولبحث منشور عن الذاكرة التنظيمية تم تطويره من خلال مؤتمرات علمية، وهو في سكوبس Q2 حول الذاكرة التنظيمية، وكيف يمكن أن نفعل من مثل هذه الذاكرة التنظيمية لتصبح المنظمة منظمة فعالة تميز أطرها ورأس مالها الفكري بمكوناته البشرية والزبونية أو العملياتية، وأن
ما يتعلق برأس المال التنظيمي ككل. ثم نأتي إلى عملية تطوير وتوزيع المعرفة. بعد أن نخزنها نريد أن نطورها لتنعكس ذاتيا على إمكانية أن نبرمجها، ندرب الناس عليها، يصبح لدى الناس نشر معرفي داخل هذه المنظمة، العاملين يصبحوا يستخدمونها في قنوات التوزيع المختلفة، ثم أخيرا نطبقها. ما لم تطبق إدارة المعرفة لن تؤتي أكلها، وبالتالي المعرفة تصبح قوة وثروة لمن يطبقها فقط. أما العمليات التي سبقت فهي تمهد إلى واقع التطبيق. الآن ما يميز المجتمعات المتحضرة عن غيرها من المجتمعات المتخلفة أو النامية كما يقولون هو عملية التطبيق للمعرفة. اليابانيون يعزو سر نجاحهم ب4 كلمات، يقولون: نتعلم، نفهم، نطبق، ننافس. نتعلم، نفهم، نطبق، ننافس. يعني بمعنى أننا نتعلم، نحن نتعلم معهم، نعلم طلابنا في الجامعات في المدارس، نفهم ما نتعلم من رياضيات وفيزياء وكيمياء وإلى آخره وهندسة وإدارة أعمال. لكن الإشكالية تكمن في عملية التطبيق عندنا. أحيانا نقف عن الواقع التطبيقي، ولذلك نجد الفجوة معرفية كبيرة فيما بين المخزون الفكري المعرفي موجود في الجامعات ومع المؤسسات الموجودة في المجتمع المدني في شتى قطاعاته الاقتصادية والاجتماعية والمدنية حتى والتطوعية وغيرها. من هنا الإشكالية عندنا تكمن في عملية التطبيق. ما لو نطبق لن نستطيع أن ننافس. هذا تحصيل حاصل أن التطبيق هو الذي يعطيك إمكانية الحصول على الميزة التنافسية المستدامة التي تستطيع من خلالها أن تؤكد على تميزك. هذه المعرفة وهذه إدارة المعرفة لها مقاييس مختلفة. البعض يعني أصعب ما يقول بمواجهة المعرفة أنك تتحدث عن موجودات غير ملموسة. كيف يمكن أن تقيس هذه الموجودات الملموسة وهي في عقول الناس الذين يعملون داخل المنظمة أو حتى هي في إجراءات المنظمة نفسها؟ كيف يمكن أن تقيس ما لا يمكن أن يلمس؟ وهنا التحدي الأكبر في إدارة المعرفة. ذلك لأن البعض بأنه مكونات تتكون عند الأشخاص عند العاملين بما نسبته 70% من المعرفة الموجودة في المنظمة على شكل اتجاهاتهم، مشاركاتهم، إبداعاتهم، مهاراتهم، قدراتهم إلى آخره. هذا عند الإنسان. إذا المعرفة معظمها موجودة عند الشخص، موجودة عند الأشخاص الذين في المنظمة. القليل منها موجود في التكنولوجيا، لذلك 10% فقط موجودة في الداتا بيسز مثلا وبالمايننج وبالداتا مايننج وغيرها، و20% موجودة في سيسز اللي هي في العمليات داخل المنظمة نفسها التي تستطيع من خلالها أن تشكل خرائط المعرفة على سبيل المثال وطرق المعرفة، تدفق العمل وإجراءات العمل وغيرها. إذا نحن نتحدث عن المعرفة خاصة عند الإنسان. لماذا تم الاهتمام عموما بإدارة المعرفة؟ جاء الاهتمام من سبب واحد، أن الإنسان يمكن أن يذهب من منظمة أخرى وبالتالي يأخذ معرفته، وبالتالي تخسر المنظمة بفقدانها هذا الشخص. إذا كيف يمكن أن نعوض هذه المعرفة؟ يمكن أن نخزن ما استطعنا منها في تكنولوجيا المعلومات، في عمليات المعرفة التنظيمية داخل المنظمة. لكن المعرفة الشخص نفسه هو الذي يملكها، لا تملكها المنظمة حتى وإن عينته براتب أو بر وما إلى غير ذلك. من هنا علينا أن نعيد التشكيل للاعتراف بالمورد البشري بأنه هو رأس مالنا الذي يجب علينا أن نعتني فيه أكثر من رؤوس الأموال الأخرى المختلفة. صحيح أن رأس مال مادي وهو مهم، مالي وهو مهم، وعندنا رؤوس مال اجتماعية وفكرية وغيرها، لكن يبقى الإنسان هو الأساس. الرأس المال البشري هذا الذي احنا أن نعده إعدادا، وفيه بالمناسبة هو قياس أحد القياسات لإدارة المعرفة. في عندنا يعني في الأدبيات ما يزيد على 140 مقياس لإدارة المعرفة. الآن بدأت يعني
الدول المختلفة والبحوث المختلفة في هذا السياق تتجذر أكثر، لكن بحاجة إلى المزيد، بحاجة إلى المزيد لنعترف بأنه مثل هذا السياق المعرفي حاجة إلى التوظيف في دوائرنا المختلفة، في إداراتنا المختلفة، في مؤسساتنا المختلفة، حتى تصبح معترفا فيها. لذلك الآن يمكن في كثير من دولنا التي ذهب الباحثون من خلالها لسبر غور إدارة المعرفة وربطها بالتكنولوجيا وتكنولوجيا المعلومات وغيرها، ما زالت توصياتهم على رفوف المكتبات وفي البحوث هكذا: نريد أن ننشئ إدارة للمعرفة، نريد أن ننشئ بدلا من تكنولوجيا المعلومات وإلى آخره، وتقدم الاستشارات على مثل هذا الموضوع، لكن لا يعمل به لغاية الآن. البعض خوف ويقول: من أين جئتم بمثل هذه المصطلحات؟ هذه مصطلحات بنيت على تطور فكري أدى هذا إلى أننا نريد أن نعترف نتاجات المعرفة من ابتكارات وإبداعات مختلفة تقودنا إلى التنافس في عالم اليوم لا يحمل معه الضعيف، وإنما القوي هو الذي يشكل أساساً لفرض سيطرته، وأهم ما يمكن من خلاله أن يسيطر على المعرفة بمكوناتها المختلفة التي تعطيه ثروة وتعطيه قوة. الآن بهذا السياق إذن معظم الإبداعات التي تتشكل اليوم والابتكارات تفضل. دكتور، شرحت حضرتك اعطيتنا معلومات قيمة عن المعرفة وكيفية إدارتها وكيفية تخزينها وكيفية تطبيقها. بس دكتور، احنا إذا في حالة تطبيق المعرفة، يعني هسه فرد أو شخص، دكتور تسمعني؟ دكتور غسان؟ معي دكتور غسان؟ بس بقطع الصوت آخر شيء. ما سؤال دكتور، أنا قصدي احنا هسه بالنسبة للأفراد، يعني الآن الأفراد لديهم معرفة، لديهم، احنا قلنا المعرفة هي سلعة تبنى عليها الثروة، فهو كيف حيستغل نعم. كيف حيستغل المعرفة مالته؟ يعني هل هناك كيف يحميها من الآخرين؟ أي نعم، هذا موجود أخي العزيز. يعني الأفكار اليوم تتطاير في العالم عبر الفضاءات الإلكترونية، ومصدر هذه الأفكار هم الأشخاص عندهم أفكار يمكن هذه أن تؤدي إلى إبداعات وإلى ابتكارات. يمكن أن تحمى مثل هذه الأفكار والإبداعات في أطر تشريعية وتنظيمية الآن تشكل أساساً للملكية الفكرية. وعلى سبيل المثال، وأنت أيضاً خبير في هذا، تحاول أن تشكل إطاراً لضبط نشر المعرفة بصورة تعود على من يملك المعرفة ويريد أن يعطيها للآخرين، تعطيه مزايا مختلفة، سواء كانت هذه على شكل تأليف كتب أو وسائط متعددة، شبكات، قواعد بيانات، سياسات داعمة. ولذلك نجد أنه في الدول الآن تتسابق فيما بينها لتنشئ قوانين الملكية الفكرية. فهناك مثلا قوانين العلامة التجارية، براءة الاختراع، حماية حق المؤلف، الرسوم الصناعية، الدوائر المتكاملة، المؤشرات الجغرافية، المنافسة غير المشروعة، الأسرار التجارية. كل له منحى في هذا الإطار، سعيا وراء من يمتلك هذه الأفكار ويريد أن يطبقها كي تكون إليه وأن تعود عليه. اليوم هذا اللي بنشوفه أخ مصطفى قاعد في السباق فيما بين الدول وفيما بين المؤسسات، سواء كانت جامعات أو كانت مثلا شركات أدوية. دكتور معين، دكتور تسمعني؟ العفو دكتور غسان. دكتور غسان معي، تسمعني؟ يعني ينتمي إلى شركة ويمكن أن يتم إغراءه بالمزيد من الفلوس لكي يلتحق بشركة أخرى. دكتور العفو، الجزء الأخير انقطع الإنترنت، كان يعني نسمعنا الجزء الأخير من حديثك. أعيد الملكية الفكرية؟ لا دكتور، هذا الجزء الأخير انقطع النت يعني، أو الإشارة كانت ضعيفة. أنت قلت حضرتك إنه الجزء الأخير هو أنا في قوانين براءة الاختراع، قوانين العلامة التجارية، قوانين. أي نعم
نعم. قوانين الملكية الفكرية عندنا في الأردن على سبيل المثال، وأعتقد عندكم في العراق الآن موجود في معظم الدول. نعم. هي التي تحمي الملكية الفكرية وتشكل أساسا لتصنيفها. فنجد هناك مثلا قوانين العلامة التجارية، وهناك قوانين براءات الاختراع وحق المؤلف والرسوم الصناعية والدوائر المتكاملة والمؤشرات الجغرافية والمنافسة غير المشروعة والأسرار التجارية. كلها تحاول أن تشكل إطار من الحماية للملكية الفكرية للأشخاص الذين يبدعون ويفكرون وينتجون ما يمكن أن يسبب أو يعني يستثمر في إطار من تشكيل القوى والثور وآن واحد. الآن احنا في مجتمعاتنا يمكن مش بعيد كثير من الموضوع، لكن كثير مهم انه نشتغل بهذا الاتجاه. يعني الجامعات على سبيل المثال هي مصانع العقل وهي مصانع المعرفة، أفكار كثيرة. علينا أن نسخر من طلبتنا من يقومون بإنجاز الأبحاث العلمية الرصينة التي تؤكد على فكرة يمكن أن يتم تطبيق وبين التخصصات المختلفة. لوجدنا هناك ابتكارات كبيرة وإبداعات كبيرة يمكن أن تثري المجتمعات وتكون في ريادة المجتمعات وفي طليعة المجتمعات المعرفية التي تعيش من خلالها. دكتور، اكو سؤال من دكتور صلاح يشكرك ويتساءل انه ما هي العناصر والاصول المعرفيه التي تمتلكها المنشأة وتحظى بحماية قانونية، وكيف يمكن زيادتها؟ دكتور، اتوقع حضرتك ذكرتها القوانين يعني. نعم. أي شركة يمكن أن تبني لها سمعة، وهذه السمعة يمكن أن تؤكد عليها من خلال مخزونها الفكري ومخزونها التطبيقي، وبالتالي لها الحق أن تحميه من خلال أطر الحماية التشريعية والقانونية التي تسند مثل هذا الاتجاه، سواء كانت على شكل قوانين علامات تجارية أو براءات اختراع وحق مؤلف أو رسوم صناعية وغيرها، حسب طبيعة الابتكار وحسب طبيعة ما ترسمه هذه الصورة التي تعطي هذه المؤسسة سياقات تقدمية تنافسية ابتكارية ريادية. وبالتالي هي تحمي هذه الحقوق. واليوم زي ما قلت أنا الدول تتسابق والشركات تتسابق والجامعات أيضا في إنتاج مثلا اللقاح والدواء. هذا اللقاح وهذا الدواء يمكن الآن أن يخفف على الناس هذه المصيبة التي وقعت، وبالمقابل يصبح مصدر ثروة لمن يحوز على براءة الاختراع، ويصبح مصدر قوة للدولة التي تمتلكه. ولذلك نجد أن السباق اليوم بين الدول زي أمريكا والصين فرنسا وحتى الدول العربية، فيما بين هذه الدول كدول وفيما بين المؤسسات داخل هذه الدول والجامعات ومصانع الأدوية اللي احنا بنتكلم عنه، اللي أساس الابتكار هو المعرفة، وعندما يعود مرة ثانية يصبح هو مصدرا لمعرفة جديدة. زين دكتور، احنا الآن عرفنا إدارة المعرفة وأهميتها، يعني شنو المطلوب من بنى تحتية لازم على المود تقدر الشخص أو يقدر المؤسسة إنه يطبق المعرفة أو إدارة المعرفة محل التقدم أو شنو البنية التحتية؟ نعم، البنية التحتية المعرفة على شكل أيضا هرمي يمكن أن أوجزه بالشكل التالي. أولا لابد من بيئة داعمة مادية، يعني بمعنى في المنظمات يجب أن يكون هناك حتى نحسب حساب الغرف التي يتبادل فيها ويتشارك فيها العاملون أفكارهم، حتى لو كانت على شكل غرف القهوة والشاي والكافتيريا وغيرها. ثم هناك المعرفة العامة المشتركة التي تميز منظمة عن غيرها ولها أساسها التي يميزها عن
المعارف المختلفة. فمثلا نجد في الجامعة معرفة عامة سياقية، تجد الناس يتعرفون على مثلا المساق الدراسي وكم عدد الساعات الدراسية وإلى آخره، هذه معرفة عامة تشاركية. وهناك البنى التكنولوجية للمعلومات التي يجب أن تتوفر بحدها الأدنى من الأجهزة والبرمجيات والاتصالات والشبكات، وصناع المعرفة، عمال المعرفة اللي احنا بنسميهم في هذا وقواعد البيانات. وهناك الهياكل التنظيمية الداعمة أيضا لتأسيس التشاركية في المعرفة. ومثل هذه الهياكل برزت تأخذ منهج غير تلك الهياكل الميكانيكية القديمة التي تعاني من مستويات متعددة لكي توصل بين الأفراد. ميزة هذه الهياكل اليوم أصبح مثلا من خلالها الهياكل الخليوية بسموها، أو التي تشكل الخلايا أساسا، تشكل أساسا للمرونة والتكيف والانسيابية وإمكانيات أن تصبح مثل هذه المنظمة سريعة الاستجابة والتغير. وأخيرا نجد الثقافة التنظيمية الداعمة لإيجاد مثل هذه المعرفة. وهنا بالمناسبة يعني اللي بحث عن هذا الموضوع، عن البنية التحتية لإدارة المعرفة وأثرها في عمليات إدارة المعرفة ومنتجات إدارة المعرفة في شركة منير سختيان، طبقت تطبيقا عمليا وكانت النتائج جيدة، وأظهرت ملامح امتلاك هذه الشركة لبنى تحتية بدرجات معينة. ثم كيف تنعكس، يمكن هذه أن تنعكس على آليات إدارة المعرفة وتكنولوجيات إدارة المعرفة الداعمة لتصب في حقيقة نظم إدارة المعرفة، وأخيرا عمليات إدارة المعرفة تتوج العمليات التي كنا ذكرناها قبل قليل، بدءا بتشخيص المعرفة وانتهاء في تطبيق المعرفة. دكتور، احنا عندنا تساؤل اخر من الدكتور صلاح يسال حضرتك، يقول اداره المعرفه الالكترونيه تشكل معضله كبيره للاداره وخاصه الحكوميه، يتكلم في العراق، كيف يمكن ايجاد الحلول بالاستفاده من التجارب الناجحه كالتجربه الاردنيه مثلا؟ أحسنت، أشكر الدكتور صلاح، لأنه الآن إحنا يمكن في قبل فترة في رمضان، في أواخر رمضان، تكلمت أنا عن تجربة الأردن في التعليم الإلكتروني في المدارس وفي الجامعات، كيف استطاعت هذه الجامعات والمدارس أن تنتقل بين عشية وضحاها من المساحات الجغرافية المادية لأطر الجامعات إلى المساحات الفضائية والفضاء الإلكتروني الذي استطاع من خلاله إكمال الفصل الدراسي الثاني، واستطاع الطلاب من خلاله إكمال دراستهم بطريقة يمكن أن نستفيد منها. لا نقول بأنه بديل عن التعليم على سبيل المثال التقليدي، وإنما هو رديف له، وهو ضرورة أصبحت من ضرورات العصر. نفس الشيء العمل الإلكتروني اليوم أصبح عملا ضروريا، وبالتالي هذه الهزة وهذه الأزمة جوانب كثيرة علينا أن نعيد البناء، وما بني نؤسس عليه من أساس من التدريب والتطوير والتحسين لكي نجابه التغير في البيئة. اليوم راح نشوف تغيرات كبيرة في العمل المرن والعمل العمل حتى الحكومي عن بعد. وجدنا أنه في بعض الوزارات، في بعض مثلا لا يداوم فيها إلا مثلا ما نسبة 25% من عدد العاملين، بعضها أقل، وبعضهم يداومون وهم في البيت، وأصبحت كنقل الوزارة إلى البيت الاتصال عبر المرئي، وأصبحنا ننقل الجامعة إلى البيت كأننا أصبحنا نخدم الزبون في مكانه، يعني كاستمايزيشن وكستمرايزيشن في المصطلحات التي يعرفها الدكتور صلاح ويعرفها الآخرون. أصبحنا الآن نلمس أثر ما كنا نقول بأنه هذا هو المستقبل. بتذكر أنا كتبت بحث عن التعليم الإلكتروني وأثره في فعالية كليات العلوم الإدارية في الوطن العربي في 2005.
كان بعض الزملاء يتندرون في ذلك الوقت، هذا قبل 15 سنة، كانوا يقولوا يعني أنت ما ظل عليك غير تحط كبسولات يعني بعقول الأولاد هذول، فكنا نضحك نقول لهم سيأتي زمان فعلا سنستخدمها، وها هو أتى الزمان. نعم. نفس الشيء في المؤسسات اليوم، سواء كانت حكومية ولا كانت مؤسسات خاصة، ما عادت الجدر والجدران والغرف هي التي تديرها، العقول يجب أن تديرها حيث ذهبت العقول، وإنما هذه وسائل الشبكات والاتصالات هذه تستطيع أن تقربنا من مثل هذه البناءات، ونستطيع من خلالها أن نديم العمل وأن لا ينقطع هذا العمل لا بفعل كورونا ولا بغيرها حتى من الأزمات التي قد تعترض سير تقدم المجتمعات. دكتور، اكو تحيات لك من دكتور خالد حيدر من جامعه الاسلامانيه كليه اداره الاقتصاد، وعنده ملاحظه يا مرحبا. يريد يعرف حول مستوى المعرفه والازمات باختلافات مجالات. يعني هو يريد يعرف. نعم، المعرفه، اداره المعرفه والازمات. نعم نعم نعم. إدارة المعرفة بالتشخيص الذي ذكرناه قبل قليل لها علاقة وطيدة وكبيرة في إدارة الأزمة. إدارة الأزمة كما يعرف الدكتور خالد وأيضا يعرف الإخوة المشاهدون والمستمعون لهذه الندوة تمر في 3 مراحل: مرحلة ما قبل الأزمة، مرحلة أثناء الأزمة، مرحلة ما بعد الأزمة. عندما ندير المعرفة على أساس من تكاملية مناظيرها وعملياتها التي ذكرناها، نكون الاستعداد اللازم لتنبؤ بوقوع الأزمة قبل وقوعها، وثم نتخذ الإجراءات اللازمة فيما لو وقعت هذه الأزمة أثناء الأزمة، كيف يمكن أن نخفف من آثارها ونقلص من مثل هذه الآثار إلى أقل درجة ممكنة. ثم بعد التعافي من هذه الأزمة نستطيع أن نستخلص العبر والدروس المستفادة وقصص النجاح والممارسات الفضلة التي أكدتها إدارة المعرفة في سياقاتها التنبؤية بداية، ثم التلازمية بعد ذلك، وما يلي ذلك من بعد الأزمة من إجراءات يمكن أن نوثق وأن نجعل في الذاكرة التنظيمية أساساً لسياقات نجاحات إدارية في أزمات مماثلة قد تحدث مستقبلاً. دكتور، أيضاً لك تحية من أخونا أحمد عمران، ويحب يستفسر عن الفرق بين إدارة المعرفة وإدارة الابتكار. احنا يعني إذا نعم أخ أحمد، أهلا وسهلا فيك. الابتكار أنا قلت قبل قليل يمكن الحد الفاصل بينهما عندما نتكلم، البعض يعني عنده اختلاف في الابتكار والإبداع. الابتكار اللي هو الانوفيشن، خلينا يعني بس نضع الأمور في سياقاتها حتى نتفق عليه لأنه هذا في اختلاف بين الباحثين. الابتكار تجديد في المنتج أو الخدمة أو تقديم أفكار وسلوكيات جديدة تختلف عن القديم لتقديمها للسوق على شكل سلع أو خدمات، هذا بنسميه innovation أو ابتكار. أما الإبداع اللي هو creative، الخطوة الأولى للابتكار، ويعني جلب شيء جديد إلى أرض الوجود. يعني من يبدع الفكرة الأولى هو creative، بنسميه مبدع، شخص مبدع creative. أما الشخص الذي يأتي بعد ذلك ليجدد في المنتج أو في الخدمة هذا بنسميه مبتدع أو مبتكر. وبالتالي علينا هنا أن نؤطر أساساً للمنظمة المبدعة كيف يمكن أن نولد من خلالها الإبداعات والابتكارات التي تساهم في النجاح على المدى الطويل. لا شك بأنه إدارة المعرفة تشمل إدارة الابتكار، وهي بنيت أساساً على مجموعة من الجذور يمكن فاتني أن أذكر منها على سبيل المثال إعادة هندسة العملية الإدارية Business Process Reengineering، ومنها إدارة الجودة الشاملة، ومنها الثقافة، ومنها الإبداع، ومنها الابتكار وغيرها. هذه كلها جذور لإدارة المعرفة، لكن توجت بإدارة المعرفة لتكون شمولية من ضمنها يأتي الابتكار وإدارة الابتكار. دكتور، احنا يعني نشكرك لهذه المحاضرة، ويا ريت إذا أكو إخوان عندهم أي تساؤل يقدر يكتب له ملاحظته أو تساؤله، أو يعني يقدر يقدم إذا ماكو شيء.
دكتور اتوقع انه يعني محاضرتك كانت قيمه جدا واشكرك عليها، وانا تشرفت بحضرتك اليوم انه حضرتنا بهاي المحاضره، ويا ريت تتكرر بمواضيع اخرى باوقات اخرى ان شاء الله. يا حياك الله، اهلا وسهلا. في واحد عنده لدي ملاحظه دكتور يمكن الدكتور خالد حيدر، انا عند الدكتور خالد حيدر من السليمانيه اتشرف به، يا ريت هو يعني اذا يقدر افتح له الصوت ويتكلم، افتح له الصوت دكتور خالد حيدر وبيتكلم بس. تفضل دكتور خالد حيدر. نعم شكرا جزيلا دكتور. عفوا دكتور، تفضل دكتور. عفوا. نعم دكتور، تسمعوني حضراتكم؟ نعم. نعم. شكرا جزيلا للندوة القيمة، لحقيقة للمحاضرة القيمة، بارك الله فيكم واشكركم للاستضافة. حقيقة دكتور غسان، عندي فقط ملاحظة انه احنا اذا تكلمنا عن المستوى الكلي اتصور انه المعرفة لا زالت قاصرة عن التعامل مع الأزمات التي ليست لدى الحكومات أو لدى المتخصصين الخبرة الكافية فيها. ونرى حاليا الآن نرى أنه الأزمة الحالية أزمة كورونا، لحد هذه اللحظة المعرفة لا زالت قاصرة عن التعامل مع هذه الأزمة. هي تتعامل مع أزمات، وتعرفون حضراتكم اقتصادية كثيرة، وهناك حلول كثيرة في هذا المجال من قبل مختلف الحكومات، من قبل المنظمات الدولية المتخصصة، من قبل القطاع الخاص في مختلف البلدان. لكن أتصور لنفكر للمستقبل القريب القادم أنه إحنا كيف نخلي المعرفة تتعامل مع الأزمات التي لا توجد معها خبرات كافية، كيف يعني نهيئ أرضية مناسبة للمعرفة لكي تتعامل مع مثل هذه الأزمات. وشكرا جزيلا. شكرا دكتور. شكرا جزيلا دكتور خالد. أتفق معك تماما بأنه إحنا الآن نفتقر إلى المعرفة على المستوى الكلي في الموضوعات المختلفة، لأنه إحنا الآن الأثر الأكبر يبدو لأزمة كورونا هو الجانب المتعلق بالرعاية الصحية، سواء هذه الرعاية الصحية والعناية الصحية هي التي تحاول أن تركز على يعني تقليل الإصابات أكبر قدر ممكن، ثم بعد ذلك معالجة المصابين، ثم كيف يمكن أن نستفيد. لا شك أنه هنا في معرفة، هذه المعرفة التي يقودها اليوم صناع المعرفة هم الأطباء الممرضون في مجالات اختصاصهم، وهم إن شاء الله يعني من الناس الذين يؤخذ بآرائهم فيما يتعلق بهذه المعرفة في الرعاية الصحية والطبية التي نخوض من خلالها معركة كورونا. لكن أتفق معك بأنه ليس على ذات الموازاة هناك من يقودنا إلى معرفة اقتصادية. نريد أن نؤطر أسس للمعرفة الاقتصادية، كيف يمكن أن نعالج هذه فيما بعد وقوعها وامتدادا إلى المستقبل. ما هي التبعات التي تشكلت من خلال هذه الأزمة على الوضع الاقتصادي، سواء الكلي على مستوى الدولة أو الجزئي على مستوى الأفراد والمنظمات. هذه بحاجة فعلا إلى بحث مستفيض وبحاجة إلى صناع معرفة اقتصاديين. وهنا يأتي العتب على دولنا بأنها أحيانا لا تستشير الجامعات. وقد كنت قلت أنا في ندوة سابقة هذه الجامعات فيها كل التخصصات، فهناك أشخاص مختصون في الاقتصاد وفي التكنولوجيا المعلومات وفي الإدارة وفي غيرها. إذن لا يعيب حكوماتنا أن تستشير أو أن تستأنس برأي أو أن تشكل خلايا. نحن نتكلم عن هياكل خليوية اليوم توصل ما بين هذه الجامعات، مجتمعات العقول تصنع المعرفة في مختلف وشتى صنوفها، سواء على الجانب الاقتصادي ولا السياسي ولا التكنولوجي، وأن تعمل بتشاركية مع حتى الحكومات لرفضها بتجاوز هذه الأزمة. أتفق معك أننا في بلداننا مقصرون في هذا الاتجاه وبحاجة إلى المزيد. يمكن عمل هناك عدد من الندوات اللي بحثت مثلا في الآثار الاقتصادية للأزمة في دور البنوك المركزية، البنوك التجارية إلى آخره، لكنها لا تكفي.
بالعكس نحن نريد على أرض الواقع كيف يمكن أن ننهض من مثل هذه الكبوة، وكيف يمكن أن نعد لمستقبل اقتصادات مبنية على المعرفة أساسها التفوق والابتكار والريادة، وأساسها هو رؤية مستقبل منظور كأنه واقع. وهذا لن يتأتى بجزر مفصولة من العقول التي تعمل في مساحات مختلفة بعيدة عن الربط فيما بينها. بالعكس نحن نريد أن يتم تجذير التعاون والتشارك المعرفي فيما القطاع العام وفيما بين القطاع الخاص، فيما بين القطاع الخاص من المؤسسات المختلفة وحتى القطاع العام في مؤسسات المختلفة، وأن يستعين كل منهم بالآخر، لأن هذه الأزمة طامة عامة على الكل والكل متأثر فيها. نحن نريد أن نرى علاج، وهذا العلاج يأتي من خلال التطبيق وليس التنظير. يمكن أن نفيد نحن في جامعاتنا وفي الأطر النظرية والأطر التطبيقية على الحكومات أيضا أن تتعاون فيما بينها وبين الجامعات لتشكل أساس للنهوض في التقليل من أثر الأزمة قدر الإمكان، ومحاولة سد الثغرات والفجوات اللي أصبحت الآن منظورنا، وأرجو الله أن لا تكون متسعة. يعني الآن راح يتم تسريح أعداد كبيرة من الناس الذين يعملون من العاملين في الشركات والمصانع، وتم ذلك بفعل هذه الأزمة. نحن نريد على الأقل أن يعيش الناس بكرامة، وأن يعيشوا ضمن مستويات مقبولة من المعيشة في بلدانهم، وأن لا يلجأوا إلى التفكير للخروج يعني خارج بلدانهم لاعتقادهم بأن الدول الأخرى مكنت الأفراد من معيشة أفضل ومكنت لكي نبقى نحن ونبني بلداننا ولا نلجأ إلى هجرة الأدمغة وهجرة العقول مرة أخرى ونزفها، لأننا نزفنا كثيرا وآن الأوان لكي نضمد هذا النزيف. وفعلا العراق على سبيل المثال هو الأجدر بإيقاف هذا النزيف واستعادة أبنائه العلماء المفكرون الذين استطاعوا في زمن معين أن يشكلوا أساس للرقي والحضارة، لكي نحاول أن نجذب هؤلاء مرة ثانية إلى بلداننا. فنحن بحاجة إليهم وهم بحاجة إلينا، ولن يكون هناك إبداع وابتكار أكثر ما يمكن أن يعمل الإنسان لبلده لكي يحقق من خلاله المواطنة الصحيحة والمؤسسة مما يعرف اليوم بمصطلحات المواطنة التنظيمية اللي بسموها الأورجانيزيشنال سيتيزنشيب بيهيفير، حتى اصطلاح مشتق من المواطنة الكلية لبلده. فنحن بحاجة إلى تكاتف هذه الجهود على المستوى الكلي والمستوى الجزئي. لكن الإشكالية في إدارة المعرفة دكتور خالد أن البعض لغاية الآن لا يعترف بها كوجود كضرورة، وإنما يعتبرها امتدادا لتكنولوجيا المعلومات. دكتور أشكرك. أخونا الدكتور علي جليل أو علي جلال يحب يشارك ويانا، إذا يسمعنا فليتفضل احنا نسمعه. دكتور علي جلال. تفضل علي. شكرا جزيلا دكتور غسان وإدارة الجلسة، وأشكركم إلى الاستماع، وأقدم شكري أيضا للمحاضر دكتور غسان على محاضرته القيمة. إذا تسمعوني دكتور بس صوتك. سامعينك دكتور. صوت مناسب. نحن مهما توغلنا فلا حدود للمعرفة، وما أوتيتم من العلم إلا قليلا بالقرآن الكريم. ولكن حقيقة إذا قسمنا دول العالم بين بلدان نامية وبلدان متقدمة، أنا أيد الدكتور غسان. البلدان النامية حكوماتها لا تستمع أو لا تلتفت إلى الأطاريح والرسائل والمناقشات للأكاديميين بمختلف الاختصاصات. أما الدول الغربية حقيقة اهتمامها من وجهة نظري فقط في سباق التسلح والحروب التجارية، بدل ما تنصرف إلى موضوع الإنسان وحقوقه وبالتالي أيضا صحة الإنسان. والدليل عدد الحكومات وتخصيص تريليونات من أجل توفير جهاز تنفسي للمستشفيات، وعجز هذا المستشفيات ولا زالت تعجز عن إيجاد لحد الآن هذه اللحظة علاج لهذا الفيروس.
وتطوراته، وحقيقة بدأت يعني شكوك الناس بهذا الصدد. وأنا أيد أيضا دكتور خالد حيدر بهذا الاتجاه حول موضوع عجز الحكومات في إيجاد علاج لهذا المرض. ولكن في المجالات الأخرى الأكاديميين قدموا تطوير في مختلف المجالات، والدليل أن البلدان المتقدمة تستقبل هجرة العقول، لأنه هؤلاء الأكاديميين في مختلف اختصاصاتهم قدموا دكتور. صحيح، أنا أتفق معك دكتورنا، بس في عندي مشكلة، البطارية تاعت الكمبيوتر أحاول أشحن شوي. أتفق معك 100% باللي تفضلت فيه دكتورنا العزيز، لأنه إحنا بحاجة إلى المزيد والمزيد من التعاون لكي نستطيع أن نحقق من التمايز والنجاح، وأن الحضارة ويتم ذلك فعلا بأن تسير الجامعات والمجتمعات في طريقين يتلاقيان فيما بينهما، وليس في طريقين متوازيين فيهما فراق بين الجامعة وما تنتجه من نتاجات عقلية فكرية بحثية، وبين المجتمع وما يمارسه من ممارسات قد لا تكون بالضرورة مستندة أو لا تكون بالضرورة مستندة إلى علم، وإنما ممارسة بالتجربة والخطأ. لا، نحن نريد أن نبني أسسا معرفية تشاركية بين من يصنع هذه المعرفة ويقودها وبين من يطبق هذه المعرفة في أرض الميدان، وبذلك نحقق فعلا السبق، سواء كان في هذا في مجال الصناعة وفي مجال أيضا الزراعة وفي مجال الأدوية وفي جميع المجالات. دكتور، اكو بس سؤال اخير نحاول يكون مع الدكتور صلاح. الدكتور صلاح ايضا يسال، يقول هل يمكن هناك فصل بين اداره راس المال البشري واداره المعرفه؟ هناك مساقين بالتدريس الاكاديمي، اداره راس مال بشري واداره المعرفه. فهل هذا صحيح؟ يعني أنا لست مع الفصل، وإنما هناك في رأس المال الفكري، والبعض يسميه رأس المال المعرفي كما سمته المجموعة الكندية فكري أو رأس المال المعرفي، يتكون من مجموعة رؤوس. أول هذه الرؤوس هو رأس المال البشري، يعني وهو الأساس في تكوين رأس المال الفكري. ثم هناك رأس المال التنظيمي ورأس المال الزبون. البعض يشتق من رأس المال التنظيمي رأس المال العمليات والإجراءات المختلفة. لست مع الفصل. الذين يريدون أن يفصلوا أنهم معرفة يعني متأتية من العقل الإنساني وليس المخزن في وسائل تكنولوجيا في العمليات. أنا مع الدمج، يعني رأس المال الفكري هو القياس الأشمل، وبالتالي يمكن أن يكون هناك أيضا قياسات أخرى مثل البالانس، الدكتور صلاح بيعرف، الذي يركز على تعددية المناظير. هي منظور رأس المال اللي هو الذي يتكلم عن منظور مالي ومنظور عملياتي ومنظور نمو ومنظور زبوني. وبهذه الرؤوس بمجموع هذه القياسات بمجموعها تشكل أساساً للنظرة الشمولية لتعددية المناظير وتجزئة المناظير. لأن الذي يريد أن يرى التجزئة في المناظير أنا أشبهه بأنه يريد أن يعرف الغابة من وجوده وتركيزه على الشجرة داخل هذه الغابة، لكن نريد غابة بكل ما فيها من أشجار ومن حياة داخل الغابة يشكلها الحياة، سواء كانت حياة نباتية حيوانية إلى آخره. فالغابة هي مجموعة الأشجار والحياة وليست مجموعة أشجار فقط أو ننظر إلى الجميل فيها. نرى تعددية المناظير أن تؤكد على المعرفة خلال المورد، وهو الأساس 80% موجود. يأتي المال البشري
رأس المال اللي معرفته لغايات المنظمة، لكن لوحده لا يكفي، بدي كمان رأس مال عملياتي تنظيمي تشغيلي، بدي رأس مال زبوني، لأنه في مصطلح اليوم الزبائن هم أهم شيء تعمل المؤسسة من أجلهم، من أجل رضاهم، تحقيق ولائهم، وبدون ما يكون هناك زبائن نعمل لهم منتجات خدمات أو متلقي خدمة على إطار الخدمة العامة، لا يكون هناك أساس للنجاح للمؤسسات، سواء كانت مؤسسات خدمية ولا مؤسسات يعني تقدم سلع. من هون نجد انه اليوم بإدارة المعرفة في اهتمام بالكاستمر ريليشن شيب مانجمنت اللي بسموها إدارة علاقات الزبون، وكيف يمكن أن ننشئ إدارة مختصة تعنى بعناية فائقة بالزبون، كيف يمكن أن نصل إليه، نرضيه، نقدم له ما يريد، وحتى نعمل في بعض الأحيان نستبق ما يرغب حاجات معينة، نلبي له رغبات، وبعد ذلك نفتعل إنتاجها على أسس معرفية وابتكارية. فاليوم مفاهيم حتى التسويق اختلفت، كما هي مفاهيم الإدارة اختلفت، كما هي مفاهيم العامة اختلفت، فنحن نريد أن نركز على العموم وليس على التجزئة. إن شاء الله. دكتور لك أيضا تحية من أخونا الأستاذ أياد صباح المفتي، يحييك ويحب يعقب أن يقول الآن أصبحت المعرفة التنظيمية أحد متطلبات المواصفات الآيزو 9001 لكي نعم صحيح. أنا تنبه المؤسسات على أهمية صحيح نشر المعرفة داخل المنظمة وضمان عدم فقدانها، ويحييك. صحيح. أنا نعم. الآن يعني أنا بس حتى أحيط بهذا الموضوع اللي تفضل فيه أخونا الدكتور، صحيح اللي بتكلم فيه، بدأ الاهتمام على مستوى الحكومات على فكرة المختلفة في إدارة المعرفة. نجد أنه مثلا الإمارات العربية المتحدة بحدود 3 سنين متتالية صارت تعمل هناك منتديات سنوية لمجتمعات المعرفة، وبدأت تعترف فيها حتى على شكل وزاراتها المختلفة وجوائزها المختلفة التي تأتي على أعلى الهرم التنظيمي. عندنا هنا في الأردن جائزة الملك عبد الله الثاني للتميز الأداء الحكومي والشفافية، هذا كان للحكومة، ثم أصبح هناك جائزة الملك عبد الله الثاني للتميز أيضا للقطاع الخاص. المعرفة تشكل أساسا من ممكنات هذه الجائزة، فأطر التميز والجودة اليوم أصبحت تأخذ باعا وذراعا في المعرفة، تقترب منها، صح يمكن تبعد عنها أحيانا بفعل يعني لأن هناك قد لا يكون هناك أشخاص يعني مختصين في هذا الموضوع، لكنها بدأت تعترف فيها لكي تكون على أرض الواقع. بالعكس بدأنا حتى نلمس في بعض الأحيان تغيير في مسميات الوزارات استنادا الى الفعل الذي تكلمت عنه. قبل يمكن فتره احنا كانت تكنولوجيا وزاره تكنولوجيا المعلومات والاتصالات، اليوم اصبحت وزاره الاقتصاد الرقمي والابتكار، استنادا للمفاهيم اللي احنا نتكلم عنها، كانه يعني حتى الهياكل التنظيميه في الوزارات اصبحت يعني هي موجوده. وانا يعني بنادي من هنا بان تكون هناك في الوزارات وزاره تعنى بالمعرفه غير تلك التي تعنى في التربيه والتعليم والتعليم العالي، وزاره المعرفه، وان تنبع منها مؤسسات ايضا في كل هذه الوزارات تعنى بالمعرفه وادارات تعنى بالمعرفه، حتى تصبح المعرفه تدار على أساس كلي كما هو الحال على أساس جزئي، يعني نبدأ بالجزء ثم ننتهي بالكل، وتصبح المعرفة معرفة عامة تدار على أساسها الحكومات والمؤسسات طبعا العام والخاص. دكتور نشكرك على هذا الوقت الثمين اللي يعني شرفتنا به وطيتنا به المحاضرة القيمة. بالعكس، وانا اتشرف انه كنت تستاذي يعني واللي درست كنت احط طلابك، واتشرف اني عشت في الاردن فتره، يعني الاردن بلد طيب واحنا والاردن ان شاء الله واحد، ماكو فرق بيناتنا. ودكتور ان شاء الله نلتقي بك بندوات اخرى تجينا بالعراق ان شاء الله نستقبلك به. والله ان شاء الله. انا امنيتي، انا بالمناسبه يعني حتى اقول لك سر، يمكن لما كنت انا في الدوله وتقاعدت منها
يعني حاط مخي اني اذهب الى العراق لكي اكمل دراسه الدكتوراه، لكن سبحان الله في تلك اللحظه اصبحت الحرب في العراق، ويعني كانت الاشكاليه كبيره ولم استطع. لكن من حسن حظي مره ثانيه انه جاء هناك اساتذه من العراق ودرسوني، فكانوا هم اساتذتي وافتخر فيهم. واليوم انا بحاول يعني اعيد الجميل مره اخرى للعراق الشقيق بأن أخرج طلبة من أمثالك أخ مصطفى وزملائك اللي هم على تواصل معي، وأنا أفتخر فيكم وأضرب فيكم مثلا والله حتى أمام طلابي، أقول لهم الطلبة العراقيون يتميزون بأخلاقياتهم قبل علمهم، محترمون وعندهم أخلاق تشجع الإنسان لكي يتعامل معهم بصورة مختلفة، ونرجو أن تكون منظومة الأخلاق دوما هي السائدة. وبعد يا الله دكتور حاجة إلى أن نبذل الجهد الكبير لكي نميز مجتمعاتنا تصبح أخلاقية ومبنية على أسس علمية إن شاء الله. شكرا لكم دكتور، وشكرا جزيل الشكر، وشكرا للأخوة المشاركين، وإن شاء الله نلتقي بوقت وظروف أحسن من هذه إن شاء الله. الله يحفظ الجميع إن شاء الله. ومن خلالك بشكر جميع الأخوة اللي شاركوا واللي أغنت برضو مداخلاتهم هذه الندوة، ونرجو الله سبحانه وتعالى أن نجتمع قريبا في منتديات ومؤتمرات علمية، وأن يعني يسهل الحال لكي نتواصل معكم حتى في العراق، نزوركم وتزوروننا، فنحن إن شاء الله يعني بلد واحد، وهكذا ننظر إلى كل بلدان العرب. نحن تربينا الجيل الذي تربى أنشودة بلاد العرب أوطاني من الشام لبغداد، ومن نجد إلى يمن إلى مصر فتطواني بعد حافظينها. فلا حد يبعدنا ولا دين يفرقنا، لسان الضاد يجمعنا بغسان وعدنان. فنحن كنا نرددها بالمدارس، ونسأل الله سبحانه وتعالى أن تعود حقيقة واقع. إن شاء الله إن شاء الله دكتور. إن شاء الله إن شاء الله. جيدة، ونشكرك، نشكر الإخوان المشاركين، ونلتقي بكم إن شاء الله بظروف أحسن وبندوات أخرى إن شاء الله. السلام عليكم ورحمة الله. إن شاء الله. وعليكم السلام ورحمة الله وبارك الله فيكم. جزاكم الله خير. أشكرك دكتور، شكرا جزيلا. يا مرحبا.